السلام عليكم. هادو واحد جوج رجال، واحد مسلم صالح وواحد يهودي، كانوا جيران وكيريحوا مع بعضياتهم بزاف وكيتجمعوا وكيتعاودوا وكيضحكوا. الراجل صالح ديما فين ما كيبغي يدير شي حاجه ولا يحط يدو عليها كيقول لا تقضى الحوائج الا بالصلاه على النبي صلى الله عليه وسلم، وما كانش كتفارق ليه من فمه. وهذا الامر خلى جارو اللي هو صاحبه اليهودي كيستغرب في هذا البلان. حتى لواحد النهار هو يسولو، قال ليه اش كتستافد من هذه الصلاه على نبيك؟ جاوبو الراجل الصالح قال ليه يكفي ان الهم والمشاكل ما كيقربوش ليا. وهذا اليهودي ضرو كلام هذا السيد بزاف وبغى ينكد عليه حياته ويعمرها ليه مشاكل. المهم بقى كيفكر على كيفاش غيأذيه، ولقى واحد الفكره. والغد ليه جا عند الراجل الصالح وقال ليه هكذا الخاتم خليه عندك امانه حتى نرجع من واحد السفر وناخذه. جاوبوا الراجل كالعاده قال ليه مرحبا، لا تقضى الحوائج الا بالصلاه على النبي صلى الله عليه وسلم. وللاشاره الخواتم ديك الساعه كانوا شي حاجه اللي نادره قلال، وحتى الطريقه باش مصايبين واعره وبحرفيه كبيره، وكتلقى الخاتم ما كيشبه لخوه. وداك اليهودي فيه المكر والغدر، ومني عطى الراجل الصالح داك الخاتم بقى كيتربص وكيتسنى غير دارو امتى تخوى باش يشفر داك الخاتم اللي خلى عنده كامانه. وديك الساعه في الزمان كان بنادم ما كيفرش دارو كامله، غير شويه وكتلقى كل حاجه معروفه فين كاينه، وحتى البيبان ديال الديور ما كانوش كيتسدوا مزيان. ما علينا، اليهودي تربص حتى خوات الدار ديال داك الراجل ودخل ليها وبقى كيقلب على الخاتم حتى لقاه، ومشى للبحر ولاحوا فيه. وبحكم انهم كانوا قراب للبحر، فكرة داك اليهودي هو ان البحر كبير ومستحيل انه يتجبد منه، وحتى منطقيا اللي جيتي تفكر، ولكن هو ما عرفش ان عندنا خالق المستحيل اللي هو الله عز وجل. المهم اليهودي لاح داك الخاتم ومشى سافر واحد المده ورجع عند صاحبه، ولقاه يلا جاي من العمل ديالو وقال ليه بغيت ديك الامانه اللي خليت عندك. جاوب الراجل كالعاده قال ليه واخا، ولا تقضى الحوائج الا بالصلاه على النبي صلى الله عليه وسلم. جاوبوا اليهودي قال ليه بغيت خاتمي ودابا انا يلا جيت عيان. جاوبوا الراجل الصالح قال ليه انا اليوم وفقني الله عز وجل وصيت واحد الحوته كبيره، والله ما غتاخذ خاتمك حتى تغدى معايا، وانت نيت يلا جاي عيان وغيكون فيك الجوع. وبقى كيلح عليه حتى اليهودي قبل ودخلوا للدار. والراجل صالح عطى لمراتو ديك الحوته وقال لها طيبها لي انا وصاحبي، ورجع جلس معاه وبقاو كيتعاودوا على كيفاش داز السفر الى اخره. شويه سمع مراتو كتعيط ليه ومشى عندها، قالت ليه شوف شنو لقيت في كرش الحوته، ولقى انه الخاتم اللي خلى عنده اليهودي، وتصدم وقال العجب اش وصلوا لهنا، ولا وجهه صفار وتخلع حيت ما سهلاش، هذيك راه امانه. وقال والله لا بصح هذا خاتم اليهودي، وهو يمشي كيجري للبلاصه اللي كان حط فيها الخاتم وما لقاش. صافي داخ وما فهم والو، وقال حتى كيفاش انا الخاتم حاطو هنا في داري ونلقاه في كرش الحوته، وبغى يتفلاشا. شويه عيط ليه اليهودي وجا عنده داك الراجل الصالح، شاف فيه اليهودي وقال ليه تمل وجهك صفر صاحبي، ياك ما خاتم تسرق ولا ما كاينش؟ الا ما جبتيش ليا دابا غنشوهك اليوم قدام المسلمين واليهود بجوج، وغنبين لهم اخلاق وافعال المسلمين كي دايرين، وغنبقاو نعايروا المسلمين بهذا التصرف اللي درتي. هو يجاوب الراجل الصالح قال ليه غير تهدن، راه لا تقضى الحوائج الا بالصلاه على النبي صلى الله عليه وسلم. هو يرد عليه اليهودي وكيضحك وقال ليه ما كنظنش انك من اليوم واش تبقى تصلي على نبيك، ايوا عطيني دابا خاتمي ولا غنفضحك. رد عليه الراجل الصالح قال ليه والله اللي حيرني وخلاني هكا ماشي خاتمك لا حاجه اخرى، وإلا بغيتي خاتمك ها هو خودو، وعطاه ليه. واليهودي ما فهم والو وتزنق وتصدم صدمه العمر، وشنيفو زراقات وعينيه حمارو، وشد الخاتم وبقى كيقلبو تيقول والله الا هو بصح، وكيقلبو بلهفه حتى بقى كيستغرب في داك الراجل الصالح. وقال ليه ارخف صاحبي على راسك مالك؟ قال ليه اليهودي استحلفك بربك فين لقيتيه؟ رد عليه الراجل الصالح وبكل صراحه قال ليه لقيته في بطن الحوته،
واليهودي بحال الا ضرباتو شي رعده وطاح سخف وصافي بغى يحماق. ملي فاق ورجع ليه الوعي ديالو وقال لصاحبو الصالح اجي نعاود لك البلان، وحكى ليه اش طرا من الاول حتى الاخر. هو يرد عليه الراجل الصالح قال ليه انت بالمكر ديالك قدرتي تشفر الخاتم وتلوحو في البحر، وربي بالقدره ديالو قدر يجعل داك الخاتم في واحد الحوته انا صيتها، وراني قلت لك لا تقضى الحوائج الا بالصلاه على النبي صلى الله عليه وسلم. هو رد عليه اليهودي قال ليه صدقت يا صديقي، وانا اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا رسول الله. وكنتمنى تكون عجبتكم قصه اليوم، وإلا عجبتكم قولوها لي في التعليق، وما تنسوش تضغطوا على زر الاعجاب وتابونوا معايا باش نزيد نحط القصص جداد. مع السلامه.